بسم الله الرحمن الرحيم. الصرف أم العلوم والنحو أبوها. قانون چا کا مروی قوانین صرف کا ایک بہترین مجموعہ مرتب حضرت مولانا حفیظ الرحمن صاحب زید مجدهم تصل و اختصار مولانا حبیب الرحمن صاحب ناشر مجلس علمی جامعہ دارالعلوم تعلیم الاسلام کمالپور موسیٰ اٹک۔ آج ہم صرف صغیر پڑھیں گے، صرف رٹا ماریں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ رب یسر ولا تعسر وتمم بالخیر وبک نستعین یا فتاح یا رب العالمین۔ باب اول، صرف صغیر ثلاثی مجرد صحیح اسباب فعال یفعل، چون الضرب زدن یعنی مارنا، ضرب يضرب ضربا فهو ضارب، وضرب يضرب ضربا فذاك مضروب، لم يضرب لم يضرب لا يضرب لا يضرب لن يضرب لن يضرب، الأمر منه اضرب لتضرب ليضرب ليضرب، والنهي عنه لا تضرب لا تضرب لا يضرب لا يضرب، والظرف منه مضرب مضربان مضارب مضيرب، والآلة منه مضرب مضربان مضارب مضيرب، مضربة مضربتان مضارب مضيربة، مضراب مضرابان مضاريب مضيريب، أفعل التفضيل المذكر منه أضرب أضربان أضربون أضارب أضيرب، والمؤنث منه ضربا ضربيان ضربيات ضرب ضريبا، وفعل التعجب منه ما أضربه وأضرب به، وقيل ضربه وقيل فعله،